Yes. مليون شريت بها زعما. قد ما نشوفوا كيف مش تشوفوا قد من قد من قد من قد من، parce que هكا مخدومين، فهمتوني؟ donc شنو نكتب؟ صح، الحشوه تاعها بزاف شباب. قد ما شافي ديري لهم الحشوه لهنا. تهبل، بنينه وماهيش شايحه ان شاء الله. السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفيديو مغاير تماما على الفيديوهات اللي كنت مبارطاجيها معاكم. كما شفتوا في بدايته حفلة اختتام دورة ال coach عصمة في ولاية عنابة، مع كواليس الحفلة، مع تحضيرات كيكة الحفلة. المهم شاركت معاكم من كل حاجة شوية شوية، مقتطفات صغيرة. هنا يعني النهار الاخر تاع الحفلة، قبلو الليلة تاع قبل الحفلة، بديت هنا نحضر، راح نحضر الكيكة وراح نحضر عفوا les cupcakes. هنا درت غير les cupcakes غير بثلاث بيضات، حاولي خرجت لي هكاك normalement 15 كعبه ولا، ما شاركتش معكم بالتفصيل. بديت هنا نحضر، يعني قلت لكم اول حاجة سبقت بديت نحضر في les cupcakes. درت هنايا قلت لكم 3 بيضات، كاس سكر، كاس حليب، كاس زيت، ما كانش اللي ما يعرف لهاش، وشو مغرفه خل، وحطيت هنا نعمر فيهم بهذه تاع la crème باه يجيوني، يعني باه نحب يعني نميز كل كعبه قد ختها. هنا عمرت يعني حوالي مغرفه ونص باه يجيوني bien bombés. ومن بعد هنا كي بعد ما طابولي اللي قريب تحرقوا لي، ماشي غير طابولي من تحت، شعلت ال cuisinière ومن بعد طفات لي، وانا كنت يد من ويد من، كنت اليد هذا من قاعدة نطيب في كاب كيك، واليد الاخر قاعدة نحضر في الجينواز تاعي باه نزيد نطيبها. طفات لي ال four تاعي، طفالي، عاودت شعلت عليه ونسيت الوقت شغل. انا نحب هكا عيني ميزاني، نحط 10 دقائق ربع ساعة نجبدو. كي طفالي زدت عاود شعلته من جديد ونسيت نسيت عليه من تحت شاعل، قريب تحرقوا لي من تحت، يعني التبهديله برك. قلت لهم معليش، قلت لهم نديوهم باه نصوروا باه نديروا، قلت لهم راهم قريب تحرقوا لي من تحت باه ديروها في بالكم. هنا المهم هنا قلت لهم باه نديروا l'ambiance. هنا قلت لكم بعد ما طابولي درت لهم هك نقبت لهم هذيك النقبه في الوسط وعمرتهم بال chocolat à tartiner وشوية، والاخرين بالمعجون اللي ما كفاتليش الشوكولا حطيتها درت لها بالمعجون. ووجدت هنا ganache monté blanc، يعني غاناج ما شاء الله، يعني موالفه نشارك معكم، بصح درت فيه اضافات ودرت فيه حوايج هكاك زادوا بننوه، زادوا عطاوه واحد ال goût ما شاء الله، يعني كامل عجبتهم الحشوه اللي حشيت بها الكيكه تاعي. قلت من بعد اذا تحبوا نشارك يعني معاكم هذه الطريقة اللي درت بها الكاناج تاعي، نشارك معاكم، راني مصوره فيها، اذا تحبوا نشاركها معاكم. هنا قلت لكم راني قاعدة نوجد في الكاناج تاعي نحطو à part. وهنا زدت درت la génoise تاعي. هنا الكيكه تاعي راح نديرها vanille chocolat، يعني درت هنا بثمن بيضات، طلعت la génoise كامل نفس اللي موالفه نشاركها معكم. la génoise راكم تلقاوها، راني موالفه نشاركها معكم قداه من خطره. كل بيضة نديروا لها بيضة 30 غرام سكر و30 غرام فرينه. هنا درتها 8 بيضات، ومن بعد كي قسمت la génoise تاعي اللي حبتها vanille، ومن بعد الساعة عاود حطيت مغرفه زوج مغارف تاع الكاكاو وطيبتها عادي كما شفتوها طيبتها. من بعد قسمتها هكاك، حبيت ندير طبقه قلت لكم شوكولا، طبقه vanille. وبديت هنا الحشو ثاني درتو حشو يعني كما نقولوا فيه كل شيء، فيه chocolat à tartiner، فيه كراميل، فيه الجوز، فيه يعني درت قلت لكم ganache monté بين vanille و chocolat. درتو هكاك ال goût يعني جا يعني ما شاء الله عجبني، انا واحدة من الناس عجبني. شربتها كما العادة، يعني موالفه نشاركها معكم. حطيتها في هذا ال papier Guittard وعمرت يعني حشيت الكيكه تاعي وحطيتها في ال congélateur. وهنا نجي نبدا نغلف فيها بالغاناج تاعي. انا هنا ال ganache monté هو بعد ال ganache couverture، بعد هو اللي بعد درت به، هو اللي حشيت به، هو اللي غلفت به. وهنا يعني بعد ما وجدت الكيكه تاعي، يعني هنا بالحاجة اللي كانوا عندي هذوك كامل، يعني كانوا عندي تاع décoration، ما شريت حتى حاجة من قبل. ديما كان الحاجة اللي نلقاها. نخبيها، الحاجة اللي نلقاها نستحفظ عليها. كما هادو الفراشات راكم عن بالكم اللي والفه نشارك معاكم هاد الكيكه، يا حسرة ديما نحطهم لكم. يعني الحاجة اللي كاينه درت بها. وهنا les cupcakes زينتهم تاني ب la crème وحبيبات حلوة. وهذه هي دوك نخليكم مع كواليس الدورة ومع كواليس التصوير الفوتوغراف، الدورة المجانية اللي ربحناها مع هذه الدورة. ونخلي لكم يعني هما يشكروا في الكيكه، نخليكم الكواليس كامل تسمعوهم. نقول لكم في امان الله، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. مع السلامة. باش نكذب نحكموا هاك مش photo صحيحه، هذه قاعدين تبعوا معايا البنات، شوفي معايا. فهمتي واش قلت لهم؟ قلت لهم حطوها هكا باه تجي قد من فوق قد من تحت قد على جنب جنب، نقدروش نصورها هكا ولا هكا ولا هكا، فهمتوني؟ لا مش photo صحيحه، هكا ونصوروا. بعدين ماشي ليكون نقيتها وكان نشوفو نقيتها ال plafond كاع عاودت له المسيح كاع فلوتات. طيب فوق résistance فلوتات بعدهم ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا خير ديروا ثلاثة ما شاء الله. Yes. Thank you عظمة. كنت ديري عم بالك، كنت ديري بالك. اصلا ندير كيفاه كده تقص لك في la tarte تاعها في الوسط، حسب ستيلو في الوسط. قسمي على زوج. انا عليها ان شاء الله يمكن هبطيها الساعة ومن بعد قسميها. هبطيها قبل. صعابه دم القصان تاعهم والله. ما شاء الله. فيها برك في واحدة القطعة كلها. شوفوا خدمتها شحال شابه. ما شاء الله ما شاء الله. هكا باش درتيها محشيه هذه وشنو؟ بالمكسرات باللاموس. هذه راه صح. الحشوه تاعها بزاف شباب. صح. قد ما شافي ديري لهم الحشوه لهنا. هبل بنينه وماهيش شايحه مشربه. بصحتكم تاكلوها بالصحة والصحة. البنات اللي حابين ديروا les commandes ما تخدمش. ناكل بيدي انا لا مغرف لا والو. انا من ال cliente عندها.